علي والذي بعثني بالحق نبيا واتبعني برسالة نبيا ما ذكر قدر هذا فيما علمنا في أهل الأرض وفي يوم شيئتنا ومحبين وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مهموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حالة إلا وقضى الله حاجته فقال عليه السلام إذا والله
लीजिए मोहम्मद आले Akbar
है